النهارده بقى هتشوفوا معانا ملخص المسلسل الترند الجديد بيبي ريندر، ومسلسلنا النهارده هو قصة حقيقية. ومش بس كده، ده بطل المسلسل كمان هو الشخصية الحقيقية للأحداث، وهو كمان اللي كتب المسلسل وحكى فيه عن المريضة النفسية واللي عرضت حبها عليه، ولما رفض طردته في كل مكان وعملت معاه حاجة ما كانش يتوقعها وحولت حياته الجحيم. ولو عاوز تعرف عملت معاه ايه تابع الفيديو معانا للنهاية، ويا ريت كمان ما تنساش تدوس لايك وشير وتشترك في القناة علشان يوصلك منا كل جديد. ويلا بينا نبدأ عظمة النهاردة على طول. الحلقة الأولى. بتبدأ الحلقة الأولى بدوني وهو في مركز الشرطة، وهناك بيقول للضابط إنه عاوز يبلغ عن واحدة بتطارده، ولما الضابط بيسأله هل كان في علاقة بينكم وأنت حاولت تنفصل عنها علشان كده هي بتطاردك؟ فبيقول له لا. ولما الضابط بيسأله بقالها قد إيه بتطاردك؟ فبيقول له بقالها 6 شهور بتطارده، وبيقول له إنها بتبعت له في اليوم أكتر من 130 إيميل. ولما الضابط بيقول له بعتت لك رسائل تهديد؟ فبيقول له أكيد، بس أنا ما بفتحش الإيميلات اللي بتبعتها. وهنا بقى بنرجع بالزمن لأول يوم دوني شاف مارثا فيه، وفي اليوم ده دخلت مارثا للحانة اللي دوني بيشتغل بارمان فيها، وكان باين عليها انها حزينة جدا. وساعتها دوني راح لها وسألها تشربي ايه؟ فقالت له ما فيش معايا فلوس علشان اطلب حاجة، فقال لها انه هيجيب لها شيء على حساب المحل. وساعتها بيبان على مارثا انها مبسوطة بسبب اهتمام دوني بيها، وبيروح دوني يحضر لها الشاي. وساعتها بيسألها انت بتشتغلي ايه؟ فبتقول له انها بتشتغل محامية وان لها موكلين اغنياء جدا ورجال اعمال كمان مشهورين. وبتقول له على فكرة انا كمان غنية جدا وعندي فيلتين وشقتين كبار ومعايا كمان 3 عربيات. وطبعا هو بيبص لها وهو مستغرب ازاي تبقى غنيه كده زي ما بتقول وما فيش معاها 8 كوبايه شاي حتى. ولما بتحس انه مش مصدقها بتوري له على تليفونها ارقام رجال اعمال مشهورين جدا. وبيحكي لنا دوني ان مارسا كانت ضحكتها مميزه جدا. وهنا بقى بيبتدي دوني يحكي لها عن نفسه، وبيقول لنا انه شاب في اواخر العشرينات، وبيقول لنا انه هو شاب في اواخر العشرينات نقل حياته لندن لانه كان عنده حلم انه يكون ستاند اب كوميدي، ولكنه دايما كان بيفشل في انه يضحك الناس، علشان كده اشتغل شغلانه البارمان اللي ما فيش ليها اي مستقبل. ده غير كمان انه فضل عايش مع ام الاكس بتاعته لان مفيش معاه فلوس انه يأجر شقه خاصه بيه، وطول الوقت كان حاسس انه هو مفيش حد شايفه ولا مهتم انه يعرفه او يتكلم معاه لحد ما قابل مارثا. وساعتها حس انه مرغوب وفي حد بيهتم بيه، وطول الوقت كان حاسس انه هو مفيش حد شايفه ولا مهتم انه يعرفه او يتكلم حتى معاه لحد ما قابل مارثا. وساعتها حس انه مرغوب وفي حد بيهتم بيه. وبيكمل دوني كلامه بيقول لنا ان مارثا كانت بتجيله الحانه كل يوم، وكل يوم بتكون لابسه لبس جديد ومغيره تسريحه شعرها والميك اب بتاعها عن اليوم اللي قبله في محاولة منها انها تلفت انتباهه ليها. ودايما كانت بتتكلم معاه على ناس كتير في حياتها من غير ما تعرفه مين الناس دول. ده غير كمان انها كانت دايما بتقوله ان ملامحه رجولية او انه شاب وسيم جدا، والكلام ده طبعا كان بيعجبه لان مفيش حد قاله له قبل كده. واوقات كان بيشوفها وهي قاعدة لوحدها في الحانة وبيكون باين عليها الحزن، وساعتها كان بيتخيل مرات الخذلان اللي عدت في حياتها بسبب وزنها الزيادة يعني وكده. وده خلاها انه يقول لها كلام حلو من غير ما يحس علشان يخفف عنها. وفي يوم قال لها اللي جاي ده عيد ميلادك ال21 صح؟ فقالت له لا ده ال41. فقال لها مش باين عليك خالص السن ده. فبتقول له انا اول مرة حد يقول لي الكلام ده، ايه رايك لو نخرج مع بعض انا وانت لوحدنا يوم عيد ميلادي ونروح للغابة ونتغدى هناك، وانا هحضر الغدا بنفس اللي هناخده معانا. فبيوافق، وساعتها بتفرح جدا وبتدي له تليفونها وبتقول له سجل رقمك. فبيتردد وبيقول لها بلاش، احنا نتفق على الوقت والمكان اللي هنتقابل فيه وانا هجيلك في الوقت اللي هنحدده. فبتقول له خلاص تمام. وساعتها بيقول لها لما نخرج مع بعض هبقى مع احلى بنت في البلد كلها. فبتضحك بصوت عالي وهو بيقول لنا انه اوقات كتير بيقول لها كلام يضحك علشان يسمع صوت ضحكتها المميزه. وطبعا كل زمايله اللي في الحانه افتكروا انه معجب بيها، وواحد منهم بيقول له مش هتعرفنا بحبيبتك مارسا دي ولا ايه؟ فبتساله هو انت قلت لهم اني حبيبتك؟ فواحد زميله بيقول له هتعملوا علاقه مع بعض امتى؟ فتوني بيقول له انا مش هعمل علاقه مع اي بنت قبل ما نتجوز. وساعتها صاحبه بيقول له خلاص اطلب ايديها، وهي كمان بتقول له اطلب ايديا. فبياخد الموضوع بهزار وبيقول لها طبعا وماله هطلب ايديكي امال ايه. وفي اللحظه دي ملامح وش مارثا بتتغير وبيبقى باين عليها انها خدت الموضوع بجد. ومن بعد اليوم ده مارثا بتفضل تبعت ايميلات كتير جدا لتوني، لدرجه ان عدد الايميلات اللي بتبعتها في اليوم ده بيوصل ل 80 ايميل. وطريقه كتابه الايميل بتكون نفس الطريقه اللي هي بتتكلم معاه بيها، وبتحكي له في الايميلات دي عن كل حاجه في حياتها. والغريبه بقى ان بيكون في غلطات املائيه في كلمات سهله جدا. ده غير كمان ان الرساله كانت بتبقى دايما مبعوثه من ايفون، مع انه عمره ما شاف معاها ايفون وحالتها الماديه اصلا ما تسمحش لها انها تشتري ايفون. وقبل عيد ميلادها بيوم بتروح له الحانه وبتوري له السله اللي اشتريتها علشان يروحوا بيها للرحله بتاعتهم. ولما بيشوف السعر اللي مكتوب على السله بيقول لها انت صرفتي مبلغ كبير قوي فيها ومش هينفع اروح معاك الرحله دي لان الرحلات اللي زي دي بتكون للعشاق واحنا يعني مجرد اصحاب. فبتقول له طيب هم الاصحاب بيخرجوا مع بعض فين؟ فبيقول لها ممكن يروحوا كافيه يشربوا مع بعض قهوه. فبتقول له تمام قوي انا موافقه. وتاني يوم بيكونوا هم الاثنين في الكافيه، وساعتها بيسالها هتاخدي ايه
ايه؟ فبتقول له انا ما فيش معايا فلوس. فبيقول لها انا عازمك ما تقلقيش. فبتطلب من الويتر نسكافيه وبراوني. ولما بيتكلموا مع بعض بعدها بتقول له انا اتفرجت على مقاطع الفيديو بتاعتك على الانترنت وادائك فيها ما كانش احسن حاجه. فبيتعصب عليها وبيقول لها وانت محكمه يعني علشان تحكمي على فني؟ فبتقول له انا عارفك انك اتاذيت نفسيا كتير من الناس. وبتمسك ايده وبتقول له قول لي مين اللي جرحك وانا هاخد لك بطارك منه. فبيقول لها ما فيش حد. وبيحاول يسحب ايده من ايديها لكنها بتصرخ وبتقول له قول لي مين اللي ضايقك. فكل الموجودين في الكافيه بيبصوا لهم وساعتها توني بيقول لها انا لازم امشي حالا. ولما بيخرجوا من الكافيه بيسالها انت هتمشي منين؟ فبتشاور له على طريقها فبيمشي من الطريق التاني لكنه بيقرر بعدها انه يعرف هي مين وساكنه فين. فبيمشي وراها لحد ما بتوصل لحي فقير وبتدخل لشقتها وهو بيبص عليها من الشباك فبيلاقي بيتها مبهدل جدا. ولما تليفونه بيرن بتسمع مرسى صوت التليفون فبيطلع يجري. وتاني يوم بيكون توني في شو الستاند اب كوميدي في المسرح وبيبتدوا الشو بتاعه وكالعاده الناس ما بتضحكش لكن فجاه مرسى بتضحك ضحكتها المميزه فالناس بتبتدي تضحك وبتكون مرسى هي السبب في ان الاول مره العرض بتاعه بينجح والناس بتضحك على العرض. وبعد العرض مرسى بتقابله فبيشكرها على اللي عملته معاه. فبتقول له ما تشكرنيش انت ممثل موهوب وتستاهل ان الناس تحبك. وساعتها بتأسف لها على اللي عمله الليله اللي فاتت فبتقول له انها مش متضايقه وبتقرب منه وبتنام على كتفه وهو ما بيحاولش يبعدها عنه. وساعتها بتساله لو هتبقى بطل خارق ايه القدره اللي تتمنى انك تعملها؟ فبيقول لها ان اقرا افكار الناس. وبيقول لها وانتي؟ فبتقول له انا بتمنى ان الناس يكون في سوسته في جسمهم وانا افتح السوسته دي وادخل جواهم واقفل عليا واتدفى جوا جسمهم. وبتمثل انها بتفتح السوسته اللي في جسم توني وبتدخل جواه وبتقفل على نفسها. ولما توني بيرجع البيت بيلاقيها بعتله طلب صداقه على الفيسبوك فبيدخل على صفحتها وساعتها بيلاقي صوره ليه في الحانه وبتكون كاتبه فوقيها التقيت بشخص اليوم سوف يكون غزالي المدلل وسوف اتمسك به. وحين توني بيعمل سيرش على اسمها فبيلاقيها في قضايا كتير جدا مرفوعه عليها بسبب انها طردت رجاله كتير وبيعرف انها خدت حكم حبس 4 سنين بسبب مطاردتها لواحد منهم. والغريبه بقى انه بعد ما عرف كل البلاوي دي عنها بيوافق على طلب الصداقه اللي بعته لها. الحلقه الثانيه. وبعدها بيفكر انه يلغي طلب الصداقه لكن لما بيفكر شويه بيقول لنفسه انا كده كده حياتي بايظه فمش هتفرق وبيقرر انه ما يلغيش طلب الصداقه. ومن بعدها بيجيله اشعارات كتير جدا بان مارثا بتعلق على صوره وحرفيا ما بتسيبش صوره واحده غير لما بتعلق عليها وتعليقاتها بتبقى غزالي الحلو غزالي وهو فرحان غزالي وهو صغير. وبتبعت له رساله على الماسنجر بتساله فيها هو احنا كده خلاص بقينا مرتبطين ها صح؟ فبيقول لها ان الليله اللي فاتت ما كانش ميعاد بينهم وقبل ما يبعت اللي كتبه بيمسحه. فبتبعت له رساله بتقول له فيها انت كتبت ايه ورجعت مسحته؟ هو انت بتحب واحده تانية ولا ايه؟ لو بتحب واحده تانية قول لي. وساعتها توني بيقفل اللابتوب وبنشوف توني وهو مع بنت اسمها تيري في حانه. وساعتها تيري بتقول له احنا بقالنا كتير بنتقابل وانت على طول بتخلينا نتقابل هنا وعمرك ما كلمتني عن نفسك ولا عمرك وصلتني للبيت او حتى خرجنا في اي مكان تاني ودايما كده غامض بس انا بحب الغموض. وهنا بقى بنعرف ان توني قابل تيري على موقع تعارف وانه قايل لها انه اسمه دوني ومعرفها انه عامل مباني وانه دايما بيقابلها في حانه تانية بعيد عن الحانه اللي هو بيشتغل فيها وانه قابلها اكتر من مره وانهم بيفضلوا سهرانين على اللاب وبيطبقوا لحد تاني يوم الصبح وهما بيتكلموا مع بعض وانه فعلا بيحبها. وفي يوم بيكون دوني بيرمي الازايز الفاضيه ورا الحانه وبعدها بيطلع تليفونه وبيبعت رساله لتيري بيقول لها فيها انه عاوز يشوفها النهارده. فبيتفاجئ بمرسى قصاده فبيحط التليفون في جيبه فبتساله انت كنت بتبعت رساله لمين؟ وبعدين انت ليه ما بتردش عليا على الماسنجر؟ هو في واحده تانية في حياتك؟ ومن البنت اللي انت متصور معاها على الفيس دي؟ فبيقول لها ان كيلي مجرد صديقه. فبتقول له تمام بس خليك دايما فاكر ان لو عرفت انك بتعرف واحده تانية غيري ساعتها انا ممكن اعمل فيها حاجات انت ما تتخيلهاش. وطبعا ساعتها توني بيخاف وما بيردش عليها فبتقول له هستناك في الحانه ما تتاخرش. وطبعا في الليله دي توني ما بيعرفش ينام وبيقرر انه يبعت تيري عن مرسى باي طريقه. وتاني يوم بيروح لتيري عند الشغل وبيوري لها الايميلات اللي مرسى بتبعتها له وبيقول لها انهم مش لازم يتقابلوا الفتره دي لحد ما يشوف حل مع مرسى. فتيري بتقول له ان ما بخافش وبعدين انت ازاي لحد دلوقتي ما اتصلتش بالشرطه؟ دي شكلها كده مريضه ومحتاجه لمساعده. وبعدين هي ليه بتناديك باسم توني؟ فبيعرف انه وقع في مطب وبيقول لها عادي ما هي اصلا بتناديني باسم كتير جدا وبعدين انا عارف انكم مش هتتقابلوا ابدا لان هي ما بتقعدش غير في حانه الفيلم. فبتقول له ايوه انا عارفه الحانه دي وطبعا دي تاني مطب يقع فيه توني ومن غير ما يقصد بدل ما يبعدهم عن بعض بيقرب منهم. وبتقول له انا مش هبعد عنك بسببها ولو ما بلغتش عنها الشرطه انا هروح لها الحانه وهعرف ابعدها عنك بطريقتي. فبيقول لها انا شايف ان الموضوع مش مستاهل اني ابلغ عنها الشرطه هي
شويه كده وهتزهق وهتبعد عني لوحدها. وفي الليله دي لما توني بيروح الحانه بتكون مرسى مستنيه هناك وبتقول له اتاخرت ربع ساعه عن ميعادك ليه؟ قلقتني عليك يا اخي، شفت لو كنت مديني رقم تليفونك كنت هكلمك واطمن عليك، ويلا بسرعه حضر لي المشروب بتاعي. فبيحضر لها المشروب وبيقول لها الحساب $2.50. فبتتصدم وبتقول له بس انت ما بتحاسبنيش على اللي بطلبه. فبيقول لها من هنا ورايح هحاسبك لان ده لازم يكون في حدود بينا. فبتعيط وبتقول له انت عاوز تسيبني ليه؟ فبيفضل يدور على اي حاجه يقولها لها وبيقول لها بسبب فرق السن اللي بيننا وبين بعض، وبعدين لما اتجوز هبقى عاوز اخلف واكون اسره وانت خلاص كبرتي ومش هتعرفي تخلفي. وفي نفس اليوم بالليل بتبعت له ايميل وبتقول له انها راحت للدكتور والدكتور قال لها انها ممكن تخلف عادي. ومن بعد اليوم ده بقت كل يوم تيجي الحانه قبل ما يفتحوا بساعتين وبقت تقول له انا مستعده اخلف 3 ولاد وكمان اختلال، وبقت تقول له انا مستعده اخلف 3 ولاد وكمان اختلاف اساميهم، فيلا نتجوز بقى بسرعه. وبدل ما تبعد عن توني قربت منه اكتر وبقت تحاول تساعده في تقديم الطلبات في الحانه، وكمان بتقول له انها اشترت تذكره علشان تحضر التصفيات نص النهائيه لمسابقه الستاند اب. ولما توني بيروح لصاحب الحانه وبيقول له لازم تمنع مرثا انها تدخل الحانه بيقول له وايه السبب؟ فبيوري له الايميلات اللي بتبعتها له، وساعتها صاحب الشغل بيهزر معاه وبيبعت ايميل لمرثا باسم توني فبيقول لها فيه انه موافق يعمل معاها علاقه. ولما توني بيعرف بيتعصب عليه، وطبعا مرثا ما بتصدق وبتفضل تبعت له في ايميلات بتقول له فيها امتى وفين، وتوني ما بيبقاش عارف يتصرف ازاي. وبالليل بيتصل بمنظم المسابقه وبيقول له انه عاوز يقدم الميعاد اللي هيقدم فيه العرض بتاعه فبيوافق. وبيروح بعدها يقابل تيري في الحانه وهناك بتساله عملت ايه في موضوع مرثا؟ فبيقول لها ما عملتش حاجه. فبتقول له انت تعلقك بيها عاجبك علشان كده مش عاوز تبلغ عنها، بس انا هعرف احطها عند حدها. فبيقول لها سيبك منها وقومي نرقص. ولما بيخرج من الحانه بيركب معاها المترو علشان يوصلها فبتقرب منه وساعتها بيلاقي نفسه بينزل من المترو من غير ما يقول لها ان هو هينزل، وهو في طريقه للبيت ما بيبقاش عارف هو عمل كده ليه، وبيتفاجئ بان مرثا قصاده وبتقول له ما جيتليش البيت ليه زي ما وعدتني. فبيقول لها بلاش كلام في الموضوع ده انا هروح ومش عاوزك تمشي ورايا. وساعتها بتتجاهل كلامه وبتمشي وراه وبتقرب منه، والغريب انه ما بيقدرش يبعد عنها وهي بتحط راسها على صدره وبتسمع دقات قلبه وبتقول له قلبك بيدق بسرعه علشان حلقه 3. ولما توني بيرجع للبيت ما بيبقاش عارف هو ايه اللي خلاه يسكت وما يبعدهاش عنه، وبيعمل لها حظر على الفيسبوك وبيقرر انه يفضل فتره في البيت وما يروحش الشغل علشان يعني تزهق وتنساه، ولكن اللي بيحصل العكس، وبتفضل تبعت له في ايميلاته وهو ما بيردش عليها لحد ما بيقرر انه ما يهربش من المشكله. واول حاجه بيعملها انه بيروح لتيري البيت وبيحاول انه يصلح موقفه معاها، وبيعترف لها انه كذب عليها وبيقول لها انا اسمي الحقيقي توني وبشتغل ويتر في حانه القلب وشغلتي الاصليه فنان كوميدي. فبتقول له ده عذر اقبح من ذنبي اللي كذبت عليا واللي حاطط على الابلكيشن بيانات مزيفه. فبيقول لها انه كان خايف لانه اول مره بيدخل برنامج موعده. فبتقول له امشي اطلع بره ومش عاوزه اشوف وشك تاني. وهو مروح بالاتوبيس بيغير البيانات المزيفه اللي حطها على الابلكيشن وبيكتب بياناته الحقيقيه. ولما بيرجع للبيت بيلاقي ليزا صاحبه البيت عازمه عندها اصحابها يعني علشان تعلمهم الطبخ، وبيتفاجئ ان مرسى من ضمن الضيوف، وساعتها ما بيبقاش عارف يتصرف ازاي. وليزا بتعرفه بيها على انها شيله اتطوعت في الكورس اللي ليزا عاملاه علشان تتعلم الطبخ. وطبعا ليزا ما بتبقاش عارفه اي حاجه، واللي بيغيظ توني اكتر ان ليزا بتعرض عليها انها تبات معاهم، ومارثا فعلا بتوافق وبتروح ليزا علشان تحضر لها اوضتها. وساعتها توني بيقول لها لو ما خرجتش من هنا وبعدت عني هبلغ الشرطه، فبتخاف وبتسيبه وبتمشي. ومن بعدها توني بيكون مرعوب من اللي مارثا ممكن تعمله، خصوصا انه ما بيقدرش يعزل من البيت لان مفيش معاه فلوس يدفع ايجار. وهنا بنرجع بالزمن علشان نعرف ان توني كان حبيب كيلي بنت ليزا، وانهم ما كانوش لاقيين حته يسكنوا فيها علشان كده سكنوا مع ليزا، ووعدوها انهم هيمشوا بعد شهرين لكنهم فضلوا عندها لمده سنه. وبعدها كيلي مشيت وسابت توني لوحده وانفصلت عنه، وهو كان اتعود على العيشه مع ليزا، واللي خلاها متمسكه بيه اكتر ان ابنها اللي في سنه مات وهي اعتبرته في مقام ابنها وتمسكت انه يفضل عايش معاها. ولما بيروح للشغل تاني يوم بيبقى متوقع ان يلاقي مارثا هناك، لكن على العكس بتختفي من حياته لفتره كبيره. وفي يوم وهو راجع من الشغل بيتفاجئ ان مارثا مستنياه في محطه الاتوبيس اللي قصاد بيته، فبيستخبى منها وما بينزلش في المحطه بتاعته. وبعد ما بيرجع البيت الباب بيخبط، ولما بيفتح الباب بيلاقيها كيلي، فبيقول لها ايه اللي جابك هنا؟ فبتقول له ده بيت امي انا على فكره، ويا ريت بقى تخلي حبيبتك ما تبعتلكش تاني، دي مجنونه وخانقاني كل شويه بتبعت لي رسايل وبتسالني عن علاقتي بيك. فبيقول لها دي مش حبيبتي، فبتقول له ما يهمنيش المهم ابعدها عني. ومن بعدها مارثا بتفضل قاعده على الكرسي في المحطه كل يوم، وفي الاول بتسلم عليه وهو رايح وهو راجع من الشغل من غير ما تتحرك من مكانها، وبتفضل قاعده على الكرسي في المحطه لمده 12 ساعه كل يوم علشان بس تشوفه من بعيد. ومع الوقت بقت تبص عليه بس وهي ساكته، وهو ما بيبقاش عارف يتصرف معاها ازاي لحد ما بتتعصب
عليه وبيروح لها، وساعتها بيلاقي جسمها متجمد من السقعة، فبيمسح لها وشها بمنديل وبياخدها لبيتها. ولما بيوصلها للبيت بيقعدوا على الكنبة وبيقول لها هروح اعمل لك شاي. ولما بيدخل المطبخ بيكون متبهدل جدا، وساعتها بيشوف شهادة تخرجها من كلية الحقوق متعلقة على التلاجة، فبيعمل الشاي وبيديهولها وبيطلب منها تخرج من حياته وبياخدها على قد عقلها، وبيقول لها انا هنفصل عنك، ولو عاوزة اللي بينا يفضل قصة خيالية جميلة ابعدي عني وما تعمليش اي حاجة تبوظ الذكريات الجميلة اللي بينا. وبيسيبها وبيمشي. وتاني يوم لما بيصحى بيبص من الشباك فما بيلاقيش مرثا مستنية في المحطة كالعادة. وفي نفس اليوم بيروح للمسرح اللي هيتعمل فيه التصفيات النهائية، وبالليل قبل العرض بيشوف تيري واصحابها وهم داخلين المسرح، وبيبتدي العرض. وفي الاول الناس ما بتضحكش، لكن بعد كده بيبتدوا يضحكوا. وفي اللحظة دي بيتفاجئ بوجود مرثا بين الجمهور، وبتقول للناس انتم بتضحكوا على اي عرض سخيف، وبتقول لهم انا الاكس بتاعته، فبينفي ان ليه اي علاقة بيها. وساعتها بتطلع من على تليفونها الايميل اللي اصحابه بعتوا ليها، وبتقول لهم ده كذاب وكان عاوز يعمل معايا علاقة وانا رفضت. وساعتها بيستدعيها الامن فبيخرجوها بره المسرح، وطبعا بيخرج من المنافسة. ولما بيرجع لاوضته بيكون متعصب على الاخر، ووقتها تيري بتخبط على الباب فبيقول لها يلا نمشي من هنا بسرعة. وفي نفس الوقت مرثا بتخبط على الباب، فهم الاتنين بيهربوا من الباب الخلفي للمسرح وبيروحوا مع بعض للحانة. وهناك بيقدر يصالح تيري اللي بتقول له انها هتديله فرصة تانية، وبتطلب منه انها تقابل مرثا لانها معالجة نفسية وهتقدر تساعدها. فبيقول لها مفيش حد يقدر يساعد مرثا دي، عدت مرحلة الجنون بشوية. فبيقول لها مفيش حد يقدر يساعد مرثا دي، عدت مرحلة الجنون بشوية. وفي اللحظة دي مرثا بتوصل وبتتخانق مع تيري وبتتهجم عليها وبتعورها، وتوني والامن بيبعدوها عنها بصعوبة. وساعتها توني بيتعصب عليها وبيقول لها خرجي من حياتي ولو شفتك تاني هقتلك، فبتخاف منه وبتخرج من الحانة. وهو بيرجع لتيري اللي بتكون في حالة صدمة منه. حال 4. وتاني يوم بتروح مرثا الحانة اللي بتشتغل فيها داني، وبتكون متعصبة جدا وبتقول له مين اللي كانت معاك امبارح دي، انا هقتلها. وساعتها زمايل توني بيخرجوها من الحانة، ومن بعدها بتفضل مرثا تطرده في كل مكان سواء في الحانة او في الاماكن اللي بيقدم فيها العروض بتاعته، وطول الوقت بتشتمه وبتتهمه بالخيانة. والحاجة الوحيدة اللي بتهون عليه شوية انه بيعرف ان لجنة التحكيم رجعت في قرارها وانه وصل للتصفيات النهائية. وتاني يوم بيسمع صوت كيلي في البيت، ولما بينزل بيشوفها بتقول له ان في واحدة رمت على وشها صودا. وساعتها امها بتقول له انها شافتها من الشباك وعرفت انها شيلي. فتوني بيقول لها ان اسمها مرثا. فكيلي بتقول له هي دي حبيبتك اللي كانت بتهددني على الفيس، وبتساله ليه ما قدمتش فيها بلاغ. فبيقول لها انه قدم بلاغ فيها لكن الشرطه مش شايفه انها تهديد على حياته، فبتطلب منه يعرفهم اللي عملته فيها. فبيقول لها انها ما رمتهاش بماده كيميائيه وان الصودا ما ضرتهاش، فبتسيبه وبتمشي. وساعتها امها بتقول له شوف لك مكان تاني تعيش فيه. وبيقدر بعدها انه هيلاقي مكان في شقه واحد صاحبه غني جدا، وبيكون مبهور بجمال الشقه بتاعته. لكن بعدها بيكتشف ان صاحبه ده كل يوم بيعمل حفله واصحابه بيحضروها وبيشغلوا مزيكا صوتها عالي جدا وما بيبقاش حاسس باي خصوصيه. فبيروح البيت لتيري وبيعيش معاها، وكمان ما بيروحش للحانة. وساعتها مرثا بتتجنن اكتر وكل يوم بتبعت له رساله وبتساله فيها انت رحت فين. ولما بتحاول تيري انها تعمل معاه علاقه ما بيقدرش، وبيبرر لها موقفه ده انه حاسس بالقلق بسبب ان مرثا بتعمل له معاه. فبتقول له انت شكل الحكايه كده عجبتك وشكلك مبسوط باهتمامها بيك. فبيقول لها لا طبعا. فبتقول له خلاص يبقى تبلغ الشرطه، ده انت حتى ما رضيتش تخليني اقدم فيها بلاغ بعد ما هجمتني، وعموما لو ما قدمتش بلاغ فيها للشرطه انا مش هكمل معاك. فتاني يوم بيروح للاسم وبيقدم فيها بلاغ، والمره دي بيقول للضابط اسمها وبيطلب منه يعمل بحث عن الاسم. واول ما الضابط بيعمل بحث عن اسمها بيعرف كل البلاوي بتاعتها وبيخليه يقابل محققه في الاسم. وساعتها المحققه بتقول له ان مرثا ست خطيره جدا، وبتعرفه انها قبل كده طردت ضابط شرطه، وبتفهمه انهم هيستدعوها ويعملوا معاها الاجراءات اللازمه. وبعد ما الشرطه بتستدعيها مرثا بتبعد عنه خالص وما بتبعتلوش اي ايميلات. والغريبه بقى ان توني بيحس ان في حاجه ناقصاها وبتوحشه. وبعد ما الشرطه بتستدعيها مرثا بتبعد عنه خالص وما بتبعتلوش اي ايميلات. والغريبه بقى ان توني بيحس ان في حاجه ناقصاه وبتوحشه، فبيروح لها البيت واول ما بتفتح له الباب بيعمل معاها علاقه. ولما المحققه بتستدعيه بعدها بتقول له ان مرثا وافقت انها تروح لكورسات تنميه بشريه بتساعد المجرمين على الاندماج مع المجتمع، وبتقول له انها حضرت جلستين لحد دلوقتي وكانت هاديه جدا. فبيستغرب وبيقول لها هي ما طلبتش منك توصلي لي اي رساله، فبتقول له لا. ومن بعدها بيقدر انه يكون طبيعي مع تيري، وده بيخليه يحس بالذنب مره تانية. وفي يوم بيعزم تيري على العشاء وهم في المطعم بيجيله اتصال من امه، فما بيردش على التليفون. وفي خلفيه المشهد بنسمع الرساله اللي امه بعتتها له واللي بتقول له فيها ان في واحده اسمها مرثا بلغتها انه عمل حادثه واتنقل للمستشفى. وبعدها قفلت التليفون وهم لا عارفين يوصلوا لها ولا يوصلوا له. حلقه 5.
وبيروح توني البيت أهله، وهناك بيلاقي أبوه بيهزق مرسى في التليفون، وبعدها بيقفل السكة في وشها. ولما التليفون بيرن مرة تانية بياخد توني التليفون من أبوه، وأول ما بيسمع صوتها بيقفل السكة. وساعتها توني بيسأل أمه وبيقول لها أهي جابت رقم بابا منين؟ فبتقول له إنها اتصلت بالشغل وقالت لهم إنها عميلة وعاوزة رقمه. وبتسأله مين دي؟ فبيقول لها إنها واحدة بتطرده بقالها مدة. فبتقول له ما سبت شغلك وعزلت ليه؟ فبيقول لها كده يبقى بعمل لها اللي هي عاوزاه. فأمه بتقول له أهم حاجة إننا نكون مطمنين عليك وما تشيلش هم الفلوس، أنا وأبوك هنصرف عليك لحد ما تلاقي حل معاها. وساعتها أبوه بيقول لها إن ابنهم معاه حق وإنه لازم ما يستسلمش ليها. وبيتصلوا بعدها بالشرطة وتوني بيحكي له على كل حاجة. فالضابط بيقول له إن مرسى ما اتصلتش بيه هو، لكنها اتصلت بأهله، وبالتالي البلاغ اللي هو قدمه ضدها مالوش لازمة، لأن لازم اللي قدم البلاغ هم أهله اللي هي اتصلت بيهم وضايقتهم. فبيحس توني إن الشرطة مش هتتدخل. ولما بيشوف أبوه هو صوته مش طالع بسبب خناقته مع مرسى على التليفون، بيقرر إنه يتصرف معاها وبيودع أهله وبيرجع مرة تانية لندن، وبيروح يستناها قصاد بيتها وبيقول لها مالكيش دعوة بأهلي، وأنا في المقابل هعمل معاك علاقة النهاردة، بس بشرط تبعتي لي إيميل تكتبي لي فيه عاوزاني أعمل معاكي إيه. وطبعا هو بيقول لها كده علشان يمسك عليها دليل يقدمه للشرطة. وتاني يوم المحققة بتستدعيه وبتقول له هو أنت طلبت من مرسى إنها تبعت لك إيميل؟ فبيقول لها لا. وساعتها بيتفاجئ بإن المحققة بتسمع كلامه مع مرسى، ومش بس كده دي كمان بتطلع مسجلة كل كلامهم مع بعض. وبتطلب منه المحققة إنه يعتذر لمرسى وما يقدمش أي بلاغ تاني ضدها، وبتقول له كده خلاص الشرطة بقت بره الموضوع وانتوا بقى استفلوا مع بعض. ولما توني بيرجع البيت بيراجع كل المقالات اللي اتكتبت عنها، وبيقول لنفسه انها خبيرة في مطاردة الرجالة، ده غير كمان انها محامية شاطرة وعشان كده قدرت تخرج الشرطة بره الموضوع. وتاني يوم بيقول لتيري لازم تاخدي بالك كويس من مرسى. فبتقول له انها زهقت من الموضوع ده وبقت طول الوقت بتتلفت حواليها وهي في الشارع، ده غير كمان انها خايفة انها تلاقي الاكونتات بتاعتها وتعليقات كمان مش ظريفة على صفحاتها. فبيقول لها اقفلي حساباتك كلها لحد ما الاقي حل معاها. فبتقول له لا طبعا، وانا ايه اللي يخليني اعمل كده؟ وبعدها بتقول له تعرف اني متاكده انك مبسوط بوجود مرسى في حياتك بسبب اهتمامها بيك ومطاردتها لك في كل مكان، وعموما انا خلاص مش هكلمك تاني. فبيقول لها هتسيبيني؟ فبتقول له ايوه. وبيرجع توني مره تانية لشقه صاحبه، وهناك بيقول لنفسه خلاص ما بقاش في حاجه ممكن تحصل لي اكتر من اللي حصل لي. وتاني يوم بيكون في الحانه، وساعتها مرسى بتدخل الحانه، فبيقول للموظف الجديد فين صحاب الحانه؟ فبيقول له خرجوا. فبيطلب منه يخرج مرسى من الحانه، وساعتها مرسى بتقول له مش من حقك تطردني، انا هشرب كوبايه ميه وهمشي. وفي الوقت ده بيكون في عميل بيطلب من توني انه يديله كوبايتين عصير. فبتفضل مرسى تتنمر على توني وبتقول له ان ايديه قذره وانه مش المفروض يشرب حاجه من ايديه. وبتقول له انت ما تعرفش ان كوميدي فاشل لو سرشت على اليوتيوب باسم توني هتشوف فيديوهاته الفاشله. فبيسرش على الفيديوهات، ولما بيتفرج على الفيديوهات بيفضل يتنمر على توني. وساعتها توني بيتعصب وبيقول له طيب ايه رايك اعمل سيرش على مطارده متسلسله بتعذب ابنه محامي صماء؟ واول ما مرسى بتسمع اللي قاله ده ملامحها بتتغير وبتهاجم توني وبتكسر كوبايه على راسه فبتضربها بالبوكس. فبتهاجمه تاني وبتحط صوابعها في عينه. وهنا صحاب الحانه بيوصلوا وبيبعدوها عنه وبيخرجوها من المحل. وبنشوف توني وهو سيح في دمه، وساعتها صحاب المحل بيقنعوه وما يقدمش بلاغ ضدها لانهم كانوا بره المحل، وده ممنوع لان القانون بيجبر صحاب المحل انهم ما يسيبوش الموظفين لوحدهم في الحانه، ده غير كمان انهم ما كانوش مشغلين الكاميرات، وده هيخلي الحكومه تقفل لهم الحانه. فبيوافق وبيرجع للبيت وبيحضر نفسه للتصفيات النهائيه، وبيكون زمايله في الشغل واصحابه من بين الجمهور. وساعتها بيضحكهم شويه، لكن بعدها بيقرر انه ما يكملش العرض، وبيكلمهم عن اللي حصل مع مرثا وعن تيرا اللي كان كرهه لنفسه اكبر من حبه ليها، علشان كده ما تمسكش بيها مع انه بيحبها. وبيقول لهم انه كان عاوز يبقى مشهور علشان الناس تحبه وما يفكروش في عيوبه، لكنه خلاص ما بقاش عاوز حاجه. وبيتاثر وهو بيتكلم وبيفضل يعيط، وبعد ما بينزل من على المسرح بيخرج من المكان. حلقه 6 والأخيرة. وبيكتشف توني ان في حد من الجمهور صوروا فيديو ورفع الفيديو على الانترنت، والفيديو بيجيب مشاهدات بالملايين. وبعد ما توني كان نكره ما حدش يعرفه بيتحول لواحد من المشاهير، وبيطلب كمان في برامج كتيره جدا وبيجيله شغل كتير. وطبعا هو بيكون مبسوط جدا باللي بيحصل له ده لحد ما بيجيله اتصال من مرثا بتقول له فيه انها سمعت الكلام اللي قالوا عنها وانها مش هتعدي اللي حصل ده بالسهل. وبتقول له كمان انها عرفت ان في واحد اتحرش بيه من فتره زي ما قال في الفيديو، وبتهدده انها هتبلغ اهله وهتبعت لهم الفيديو. وساعتها بيخاف على شكله قصاد اهله وبيقفل تليفونه وبيركب القطر وبيروح لهم. وهناك بقى بيكتشف انهم ما شافوش الفيديو اصلا، لكنه بيعترف لهم بكل حاجه. وساعتها اهله بيدعموه وبيعرفوه انه ابنهم وعمرهم ما هيتخلوا عنه. ساعتها بيحس بالراحه وبيقضي مع اهله اسبوع، وبعدها بيركب القطر علشان يرجع لندن. فبتروح عليه نومه في القطر، ولما بيصحى بيفتح تليفونه وساعتها بيلاقي مرثا بعتله 50 رساله صوتيه من رقم محجوب. وبيسمع اول رساله من الرسائل، فبيلاقيها بتقول له فيها وهي متنرفزه انها هتقدر توصل له في اي مكان لانها بتحبه
ومش هتتخلى عن حبها ليه مهما عمل. فبيروح للاسم وبيوري رسائل للضابط وبيقول له ان مرسى بعتت له رسائل كتيره من رقم محجوب. فبيقول له مش هنقدر نعمل لها حاجه طالما الرقم مخفي. فبيقول له طيب فرغ التليفون واسمع الرسائل اكيد هتلاقي فيها رساله تحديد. فبيقول له ما عندناش الامكانيه اللي تخلينا نفرغ 50 رساله، الاحسن يا ابني انك انت اللي تسمع كل الرسائل، ولو عاوزنا نتخذ اي اجراء ضدها استدرجها في الكلام لحد ما تهددك بشكل صريح، وساعتها جيب لنا تسجيل المكالمه وتعالى. ومن بعدها ما بقاش يعمل حاجه في حياته غير انه يسمع الرسائل بتاعتها وهو في البيت وهو في الشارع وهو في اي مكان. وقدر من خلال الرسائل دي انه يعرف شخصيتها الحقيقيه، وبدا كمان انه يتعاطف معاها مره تانية لانه لقى شخصيتها قريبه جدا من شخصيته، ولانه ما كانش بيرد عليها بعتت له رسائل تانية هددته فيها انه بسبب تجاهله ليها هي ممكن ترتكب جريمه قتل. فراح قدم التسجيل للشرطه وساعتها قبضوا عليها. وفي جلسه المحكمه اعترفت مرسى بكل الجرائم اللي المحكمه وجهتها ليها، وطول الوقت كان توني بيبص لها وعينيه مليانه دموع. واليوم ده كانت اخر مره توني شاف فيها مرسى، وتاني يوم اتحكم عليها ب9 شهور سجن و5 سنين عدم تعرض ليه. ولما بيرجع لبيته بيكتب على اللاب انه حس بالتعاطف معاها في المحكمه، وبيعدي الوقت وتوني بيفصل نفسه عن العالم وبيفضل في اوضته لحد ما بيلاقي الباب بيخبط. فبيفتح الباب ووقتها كيلي بتقول ان اصحابه اتصلوا بيها وقالوا لها انهم قلقانين عليك. ولما بتشوفه معلق صور لمرسى على الحيطه ومعلق جنبها ورق كاتب عليه كل حاجه حصلت بينه وبينها، فبتقول له ليه لسه شاغل نفسك بيها؟ فبيقول لها انه عاوز يعرف السبب اللي خلاها تعمل كده معاه، وبيقول لها انه قسم الرسائل الصوتيه بتاعتها في فايلات وبيسمعهم تاني علشان يعرف هي ليه عملت كده. فبتقول له انسى الموضوع وكمل حياتك، وبتطلب منه انه يرجع يعيش في بيت امها. فبيوافق وبيرجع للبيت وهناك امها بتستقبله وبتقول له انها نظفت له الاوضه وسايبه له هديه في الدولاب. ولما بيفتح الدولاب بيلاقيها سايبه له فيها جاكيت ابنها اللي مات فبيلبسه. وبعدها بيقرا سيناريو كان كتبه زمان وعرضه على سيناريست كبير. فبيروح له مره تانية وبيطلب منه انه ينضم لورشه عمل مسلسل كبير. فبيوافق ولما بينزل من عنده بيكون مبسوط جدا. وبالليل بيروح لحانه وهناك بيسمع رساله صوتيه لمرسى وما كانش سمعها قبل كده. وساعتها بيسمع مرسى بتقول له انها دايما كانت بتنادي له بغزال الصغير لان زمان كان عندها لعبه على شكل غزاله كانت بتحبها قوي، وهي الحاجه الوحيده الحلوه اللي كانت في طفولتها لان ابوها وامها كانوا طول الوقت بيتخانقوا. وبتقول له كمان انه شبه الغزال ده قوي علشان كده هي حبته وما عندهاش اي استعداد انها تخسره لانها بتحس معاه بالامان. وهنا توني بيعرف انه كان غلطان وانه كان لازم يفهمها ويديها فرصه لانه عمره في حياته ما هيلاقي واحده تحبه قدها. ولحد هنا بيخلص المسلسل. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك وشير، وكمان يا حلوين تشتركوا في القناه علشان يوصل لكم منا كل جديد. والسلام.